السلام عليكم. قال يقول أبو صقر: ثبت للكذب مقصر حباله، من مد بالكذب حبله يقصر من العرض والطول. الخالدي مات وأصبحت اليوم في أخس حاله، بعد الخسارة المدسم بخسر من البيض والفول. البارحة رد جاني من ثابت أخزى جلاله، يباني أرفع قضية متكاملة ضد مجهول، وأنا امتحنته بغيته يرد حسب الرسالة، لكن خرج عن أطرها وكثر من العوج والرول. لا أقول ناجح ولا أنه ما زال تحت الظلالة، 50 نسبة نجاحه وبالعلامات مقبول. وعاد له دور ثاني حول به الله حواله، إن فاز ولا شطبته وإيش فرعون بيقول. خيب بها ظن يافع ليته بعين الشلالة، ذي ما حسب للجواهر ولا تعوض من اللول. ما يدري إني معلم قاضي قضاة العدالة، أعطي ذو الحق حقه والظالم أجزيه مدبول. بالله يا عازم اعزم وخلها بالسهالة، سلم لثابت وقل له الكذب والدجل مملول. بانمنحك دور ثاني واقدم لنا بالكفالة، لما تجيب الشهادة من جامعة سعد زغلول. ما باك تصبح مسير مع ذيول العمالة اللي تحارب وطنها وتصول بالبحر وتجول، واحد بجدة وواحد مريض داخل صلالة، وآخر بلندن بيرقص معاه مكسر ومشلول. لو يرجعوا لوطنهم بالبيت 90 صالة، بايتسعنا جميعا والحق بالبيت مكفول. لكن يبون الدراهم كلا يباله شواله، ورزق ذي ساعدوهم بابه مبند ومقفول. واللي بدرج السلامي كوده يكفي عياله للمدرسة والملابس والبيت للضيف مدخول. ما دخله في يمينه يخرجه من شماله، والفائدة والخسارة متوازنة شبه معقول. لا تدخلونا متاهة، لا تدخلونا متاهة، عيب الغلط وافتعاله. معنا مشاكل كثيرة نبا لها حل وحلول، نبا عمل للمواطن، نبا انخفاض البطالة، نبا مشاريع، نبغى من المشاريع محصول، نبا تكاتف بدقة كل يواصل نضاله مع علي. واستفيدوا من خبرة إنسان مسؤول، من علم ابنه تعلم منه أصول الرجالة، ومن عصى أبوه وأمه يمسي ورا الباب مزغول. ذي ما نفع أبوه وأمه ما عاد بيفيد خاله، قدها مقالة قديمة لها معاني ومدلول. وبنت خذها بطلها الشاجع وصارت حلاله شرعا وعرفا، وسيفها على الأنانيين مسلول. شهر العسل شهر باهر من مقدمه لا هلاله، وارتاح في حضن ليلى وانته مضيع بكابول. قرفان حالي لمن هو مثل الجمل في عقاله، جالس بلندن معذب يقرع مزامير وطبول. والشرخ بالبيت ماشي به شرخ، خل الهبالة، البيت معمور مبني على مشاريع وحقول. كان العطال به منور وانت السبب في عطاله، سلمت لي بيت خارب من كل زاوية مخلول. لي 10 أعوام أرمم ومكتفل بالإعالة، وانت مع أهل التآمر خطك على طول مشغول. ومن حق لك أن تكلم شوفك مصنف حثالة. لو زالت أيام مرت من شهر مارس وأيلول، حتى ولو قلت إنك زوجتني بالغزالة، أنا أعرف إنك منافق وقلبك أسود ومعلول. لو أمرها تحت يدك كانت أصبحت لا محالة في روسيا أو بكوبا ولا صنم مثل أبو الهول. لكن قد الله داري من جار أنزل زواله، وكل ما طار يوقع ومسى مبهذل ومذلول. هذا عن البنت، أما القائد العام باله وسيع ماشي يهمه لا تدلح العوج والرول. قائد مناضل محنك ضحى بحاله وماله من أجل رفعة بلاده وحسن أوضاع بهلول. ساب الإدارة، ساب الإدارة إداري وبالمواقع رجاله رجال تعمل وتنتج هذا الخبر إذا أنت مغلول. ماشي شوائب تشوبه من شدته وانفعاله، شغله وقوله وفعله كله مثمن ومقبول. دع الدعايات واترك وكل شيء با تناله في ظل وحدة قوية وبايقع حل وحلول. لا تتبع من تشتت وباع كوته وشاله في سوق ما به بضاعة وخذ مفرغ ومجموع. هو صاحب آمال كبرى في شمس ولا ظلاله. ولا تسرع تمهل، ولا تسرع تمهل، قدامك جبال وسهول. حاسب لنفسك بنفسك لا تهتري بالجمالة. شوف كل شيء بايصلني عبر الإذاعات، شوف كل شيء بايصلني عبر الإذاعات منقول. وهاجسي والحليلة كل يغرب دلاله دلال، ماشي كماها بالهيل والبن مذغول. إذا تقهويت منها بايحرم إبليس فاله، وأكله وشربه ونومه وبايسلم على طول. لكن قد أفضل تصلوا على محمد وآله صلاة من قلب خاشع، وسكر أبواب وقفول. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهذا هو جواب الأسطورة ثابت عوض اليهري الذي قال: حيا بأيار مايو، حيا بأيار مايو، حيا بطلعة هلالها، حيا بتشرين، حيا 26 أيلول، حيا ب14 أشعل حممها شعالة، واسهم بتحرير صنعاء لما أصبح البدر معزول. عني وعن كل ناسي باقولها بالأصالة، الضيف لا جاء غدانا ما يوجد الباب مقفول. حيا ملا أشعاب يافع، حيا يوازن جباله من شرقها للمغارب، من شامخ العر لا ظول. حتى والأحمر محمد ما يستحق الزمالة، لكن قد الجود طبعي والجود للجيد مسبول. ثابت عوض قال: بطل يا صنبحي الهبالة، بتزود الطين بلة لا فوق ما الطين مبلول. سويت نفسك مخضرم وانته علي با فعاله، بتخاف من ظل ذيلك واليوم بتصول وتقول. يا صاحبي بط حبك وتعنبه بالنخالة، لا تربشه بين بين حبي، حبي مبطأ ومنخول. يا صاحبي بط حبك وتعنبه بالنخالة، لا تربشه بين حبي، حبي مبطأ ومنخول. لسانك يقصر من اذنك، ما شانها اليوم طالة، او قد تناسيت رقمك بالمجتمع، رقمك سمول. او قد تناسيت رقمك بالمجتمع، رقمك سمول. لا تنتحل اسم حمرة ما تستحق انتحاله، حمرة لنا ناس فيها والعيش والملح مزلول. كلمة ابو صقر حمري ماشي عليها دلالة، انا اشهد انك نقيلة مدري منين انت منقول. من قل من قدر غيره تقديرنا ما يناله، ما كنت اظنك مخبط للحد هذا ومخبول. تكذب وصدقت نفسك ما حد يصدق خياله، والناس هبلان عندك ما غيرك انسان مهبول. بمسح لك العقل الاول وارد ثاني بداله، لا بد من غسل مخك بماء مقطر ومحلول. انا سمعتك وغيري لا يسمعون المقالة، يا صنبحي حد مني هذا الخبر غير مقبول. وش بايقول حيد يافع وش بايقولوا رجاله، لو يعرفون النتيجة وش عني الناس بتقول. من فوضك تختبرني؟ من فوضك تختبرني؟ من ذي عطاك الوكالة؟ وانا الذي بك موصى والامر لي فيك موكول. ما لا قد انته زميلي تحرم عليا زمالها، ما لا قد انته زميلي تحرم عليا زمالة. ما زاملك وانت طالب فاشل وانا سعد زغلول. يا للعقول السخيفة يا للغباء والجهالة، بتحط راسك براسي بالله عليك ما انت مخجول. ايش انت فاكر نفسك صاحب سمو او جلالة؟ ما انت الا انسان عادي لا قوة لك ولا حول. ما جوده الا من الجيد والفسل منه فساله، ما جوده الا من الجيد والفسل منه فساله. ذي ما يجيب القدية بتجيبه الصمول والرول، ذي ما يجيب القدية بتجيبه الصمول والرول. وحمر محمد احدهم ضللتها احسن ضلاله، ماشي تحمد عليها فرصة ركضها بالرجول. حول بك الحظ يا احمد لا يد ثابت حواله، ما بطلقك من حبالي الا على النعش محمول. يهوى على بن محمد ذي كنت تدفى بشاله، اما انا ما ارحمكشي بكويك بالعرض والطول. انا صبر مر علقم بالحلق يمسك سفاله، انا مر علقم بالحلق يمسك سفاله. ما انا الخصار المدسم ولا انا البيض والفول. ها بعد قم يا رسولي وشل مني رسالة، من حب حسن البضاعة يرسل لها خير مرسول. سافر على ارض زايد ما يوجدوا من مثاله، يعطي بايدي سخية قلبه من الحقد مغسول. واسأل على انسان زايد هرجه وناقص فعاله، صاروخ شرمه 11 وهو مورش ومصقول. من حيث فك المريس غصبا عليه استكاله، يحط ظهره لحملي باحمله حمل مميول. يحمل ولو صار به شي، يحمل ولو صار به شي، راح الجمل بالحماله. لما يمدد رقبته على الارض للذبح مذلول. مدري منين ابتدي لك من جده او من صلاله، قد بختصر في كلامي وكل ما قل مدلول. سبحان ربي مغير الاحوال حاله بحاله، النازلة فوق تطلع والطالعه تنزل نزول. ذي كنت عروه معاهم قد هم ذيول العمالة، لكن قد الصبر طيب وتلك الايام بتزول. ولعلمك الانفصالي مسؤول عن انفصاله، ولعلمك الانفصالي مسؤول عن انفصاله. وانا العمود النخاعي ما انا عن الجسم مفصول. امنت لك بيت كامل ولازمات الاعاله، امنت لك دخل قومي من صيد بحري وبترول، وانت الذي باتحمل مسؤولية في عطاله. رؤوس الاموال تهرب منه وهو كان مدخول. لو با خشب والعمودي جونا وجا با طواله وتحصلوا على الحماية با يصبح الوضع معقول. لكنكم كل ما جاء واحد طمعتوا بماله، تشتوا تملوا يديكم ويظل الشعب معلول. والجهل والفقر يبقى وبالمرض والبطالة، ونفط مأرب وشبوة يعود إلى جيب مجهول. وأصحابكم كلموهم لا يجعثون الغزالة، شوف من جرحها بشوكة كسرت راسها بسحبول. نحن نريد التسامح ما بيننا والجمالة، وانتم تبونا نظلي ما بين قاتل ومقتول. الايام بيني وبينك من فاز بالكاس شاله، وبه جماهير تحكم وبه ميادين وخيول. وشعر ثروة بيافع يتوارثوها سلالة، ما بكسبك وانت غارب وابيع من شانك اسطول. كلا ولا تغتفر لك كلمة مصنف حثالة، بالقنك درس فيها مربوع مثلوث مدبول. كلمة بذيئة هزيلة بكل معنى الهزالة، والمستمع ذي سمعها هو ذي فهمها على طول. وختمها بنصلي على محمد وآله، يشفع لمن في يمينه يؤتى كتابه ومشمول. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.